السلام عليكم خوتي. في هذا الفيديو حبينا نشوفوا الشعب الجزائري ولا يوقف مع واحد اعمى ولا يوقف مع هذاك اللي يحب يتغل اعمى مقابل مبلغ مالي معين. حبيناكم تتبعوا واش صرا ونعاودوا نوليو. يا اخو ريح، شو هنا ريح، هاي شوف دورك ريح. استنى شوف السيد. السلام عليكم يا اخو. سيد هو حاب يعرف شوف تليفون برك باش يكونفيرم. شوف. نشوف تليفون يعرف تليفون برك اذا واش باه ولا باش يكونفيرم. ما تليفون؟ هذا راح نبيعلو تليفون، سيد ما يشوف يا اخي. وتما اروح انت كونفيرمي له. قال لي يسقسيك شو واحد في ال train، قول له يا خو يمشي وكذا. ضربه هذه قول له ما فيهاش، قول له يمشي وكذا ومن هنا ومن هنا تعرف. Normal، قول له ما فيها ناس جاجة. هو مقيد normal، هو مقيد normal، هو مقيد normal. جا شو مقيد تليفون حاجة مليحة. ما في حتى problème. قول لي انت يا كل اللي حكي هذاك انا ما نشوفش، انا على غالب. حاجة مليحة دوك السيد يشوفو يا خو قدامه وكذا. دوك هذا قال لي مولاه، قال لي تليفون ما في حتى problème، ضربه ما فيه. ما فيه والو يا باش خو، نكون نقول لك فاهم يا يا خو ما- دوك ما السيد نعرفوش. يشوف لك. السلام عليكم يا خو، معليش شنو نتفاهم معاك في السالفة؟ شنو؟ نتفاهم معاك في السالفة. عفسه؟ تعرفني ولا؟ لا انا نقول لك عفسه وانت شغل. واش؟ أمي. هكا. يا خو شغل السيد ما يشوفش كذا، انا حاب نبيع له تليفون يا خو، حاب يسقسي. قول له انت شغل ما فيه والو. انا نقدر شغل، اسمع انا اصلي والله اصلي. تصلي؟ والله اصلي. يا خو قول له ومن بعد دوك نتقاسموا. ها؟ هي فيها فايدة 400,000 دوك نتقاسموها انا وياك 200 200. لا لا والله. يا خو تليفون فيه ضربة صغيرة. واش راه ماشي عندي لك حلال انا؟ يا خو. السيد ما رايك تحشيها له والله. ماشي هي يا خو. السيد ما رايك تحشيها له والله. ماشي هي يا خو. يا خو قول له باللي ما فيه والو يا خو، سما انت يكون رمي عليك تقرقيبه يا. اسمع هو قال لك شوف. اي والله هاوليك يا خويا، هاو جا السيد دقيقة هاوليك. تليفون انت يا اخو. ما نقولوش انا، ما نخش روحي، ما على باليش واش فيه واش ما. قول له عامل ايه نعطيك 100,000 يا اخو. علاش يا اخو؟ طيب نقول لك يا اخو لك 100,000، قول له تليفون انت. علاش يا اخو؟ حرام عليك. اخو؟ حرام عليك، السيد ما يشوفش. انت normal يا وشنو اللي normal؟ شغل. لا لا. اخويا جا. ما جيت يا اخو، ما جيت نهضر معاه نقول له شو. طيب يا اخو شغل خسارة عليك يا هو ما فيهش يا اخو، مات في الاخر انت تحاسب، ما انا أخو؟ نتحاسب عليها، مات في الاخر انا نتحاسب عليها. صح نعطي لك انا 200,000 يا اخو. 200 في القاش في الاخر يا اخو. يا خويا هاوليك، هاو يقول لك. ديما نقول له يا اخو. اخو؟ ديما نقول له. طيب يا اخو تدي تدي تقرقيبه. ما عندي الحمد لله، ما عنديش وما يخصنيش. اخو؟ قلت لكم الحمد لله ما عنديش وما يخصنيش. خلاص يا اخو، هذا التليفون ما شغل كي يشعل ويطفى، يشعل ويطفى، ماشي شرابات. انا ما باش نبيعو السيد باش يكونفيرمي يا اخو، انت قول له شغل normal يمشي عندي. شغل نشوف. سمعت شغل. شغل يمشي انت. شغل قول له انت يكون رمي عليك 100,000. علاش يا اخو؟ نقول لك يا اخو، قول له يا اخو، قول له، قول له يمشي. بالسيف. يا اخو علاش؟ ماشي بالسيف يا اخي. قول له. ماشي بالسيف. طبعا ماشي بالسيف يا اخو، قول له يا اخو. انت في بالك normal. علاش يا اخو؟ لا لا normal، انت ليك normal عادي. راك واعي خو، واش راك تهضر؟ واعي، نجي نقول لك رمي روحك، ترمي روحك بالسيف. قول لي برك، نجي نقول لك روح خرج دوك تجي الطوموبيل تضرب. ديرها. روح رمي روحك. نديرهاش يا اخو. تما كل واحد و la façon تاعو. انا ليك ما نحبهاش، كيف نديرها بالسيف؟ التليفون مكسر ما يمشيش. شايف يا خو، بك السيد هذا عمى باش يكونفيرمي. شايفني قمت نقول له تليفون انت كون رمي عليك 200,000، قلت نبيعه له نعطيك 200,000. ما حبيش يشري هو ولا؟ اه، هو حبيت. وين نحشيها له؟ او جا السيد خويا نسينا على بالك. يا خو. اه ولاد. يا خو، تليفون كيفاش؟ يا ما نعرف لهم التليفونات وما على باليش شغل كيف. مازال ما نعرفهمش، هذاك ما نعرفش تليفونات خو. شنو حاجة مليحة؟ ما غاش توشيت وهكا بان لي normal، ودوكا ما باليش كيفاش. والله ما يدب عليك، هذاك ما نعرفهمش. سيد ما نعرفوش وكذا، وحبيت نسقسي الناس يا ما نعرفهمش، هذاك ما نعرفهمش. لا، ماشي مكسر، ما فيهش ضربة ولا اخو. ما نعرفش والله، ما نعرفهمش. وانت اخو ولا؟ اه، antique تليفون يا. ودا انتيك يا. هاوليك، هاو جا السيد خو، هاوليك. صاحبي حكى عليه تليفون. معليش، شوفوا كيش، شوفوا ولا فيه كش problème ولا باش نكونفيرمي. قال لي ما فيه حتى problème. اه، ما في حتى problème، ما في حتى problème. ها انتيك اخو، ها انتيك، ما في حتى problème. شوفوا سير صاحبي. ما في حتى problème، ما فيه، ما فيه والو، ما فيه والو. شوف كون واحد تشري، كي تجي تشري تليفون تاعك تخلط فيه، شوف. شوف شوف، وري، شوف يا اخو، شوف. انا شفتو مليح. مليح، ما فيه بالك حتى انتيك. problème. اكثر. بالك انتيك خو، ها السيد شافو، c'est bon، الله يسترك. ها انتيك يا اخو، والله والله غير انتيك يا اخو، bon état وشباب. في la fin تاع la vidéo خاوتي، ان شاء الله تبارطاجيو هذا الفيديو، parce que هاد العادة كثرت بزاف في المجتمع تاعنا، ولينا نبدلوا الانسان الاعمى ولينا نبدلوه بدراهم. خاوتي، ما تنساوش ديروا j'aime في la page des gamins complots باش يلحقوكم كاع les vidéos اللي نخدموهم. ثانيك ما تنساوش تابونيو هنا في la chaîne YouTube. سلام. اخو، ما فيه والو يا اخو، ما شفتش، ما راك تشوف فيه انت. سما انت دايرني سما قوطي انايا، قوطي انايا، قوطي انايا، راك تشوف. انا نشوف انا يا اخو. ديروا في فيديو ولا زعما كيما نقولوا يا ودي، تيقي ربي، يا تيقي ربي. oui. تيقي.